السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم مشروع ما شاء الله، مشروع مقبول وفيه الإقبال بزاف وليه طلب كثير كثير كثير، وهما خمارات المطلوع. هذه الطريقة جديدة على طريقتي، أول مرة في اليوتيوب أنا اللي درتها، ولا شفتوها ailleurs الله أعلم، أنا من عندي كل حاجة اللي تشوفوها أنا اللي نديرها. OK، يلا بسم الله. نحتاجو l'éponge تاع 2 سنتيمتر، جيبو rouleau واحد يعطيكم. انا شريتو واقيلا، استنى نتفكر، شريتو 28 mille، voilà. والقماش، البقايا تاع طراش اللي عندك، القماش كي يبقى ديري به هذا المشروع مربح جدا. نحتاجو العرض 42، الطول 58 سنتيمتر. هو كان 63، بعد ما درت الدائرة درت حسابات لقيت زيادة. OK، نروحو نجيبو القطر، هذاك القطر الدائري فيه 27 سنتيمتر على حساب خبزة صغيرة. OK، نروحو نجيبو قبل مترا. لازم شوفو الجهة الفوقانية والجوانب لازم نفس قياسات باش تجيكم خمارة شابة. OK، انا عندي زيادة وبعد نقطعو. نروح نجيب سيالة، و normalement يعني جيبو craie tailleur احسن. هاكا نعاود لكم يا اخي، العرض 42 على 58، وديروا الدائرة، voilà، تعينوها. هادو صحاب اللي ما يقدروش يديروا الدائرة، كاين بزاف يقولوا لي خمارة كي نديرها مدورة تجيني معوجة. انا جبت لكم الطريقة الشابة وحاجة أنيقة، يعني اللي يشوفها تعجبو، فهمتوا؟ يلا نديرو دائرية، voilà، كامل نخيطو زوج جوايا، جهة التحتانية. لا لا، يلا رانا خيطنا زوج جوايه وجهة التحتانية ما خيطناهاش. قبل ما نقلبوها نروحو نقطعو les coins باش كي ندورو القماش تاعنا يعني تجينا الخمارة تجينا bien مستطيلة شابة، ما تجيش معوجة. voilà، نقلبو مع بعض الخمارة، voilà. كيما قلت لكم نحو هادوك les coins، نخيطو زوج جوايه ونعاودو ندورو هكذا. عاودت لكم باش تفهموني مليح مليح. voilà، شوفوا كي ندورو، بعد ما تدوروها تروحو تحدوها، فهمتوني؟ انا دوك نروح نحددها، نجيب l'éponge نعاود نولي نوري لكم برك بلي l'éponge يدخل داخل، هذا ما كان. هكذا نروح نحددها ونولي. بعد ما حددتها دخلت هذاك l'éponge، ولازم l'éponge يجي صغير عليه. القماش 52 على 58، 42 على 58. alors واش نديرو حنا؟ toujours l'éponge نقصو كاع 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر هكذا. voilà، l'éponge لازم يجي صغير على القماش. نجيبو قطعة هكذا، قطعة تاع 10 على 4 سنتيمتر، نخيطوها كيما راكم تشوفوا. من بعد نقول لكم فاش نحتاجوها. بعد ما خيطنا الدائرة تاعنا كيما راكم تشوفوا، voilà، وما جاتش مكمشه، شوفوا الله يبارك، ما لازمش تجبدي القماش، سهلة يعني حاجة كي تخدميها ب l'éponge تجي شابه طالعه. voilà، دوك نروح نطوي القماش 1 سنتيمتر ولا 1.5 مع سوا سوا مع l'éponge. شوفوا كيما راكم تشوفوا، الصورة واضحة هاي ليك. نروحو نجيبو هذيك 10 على 10 في الطول وفي العرض 2 سنتيمتر، هامليك ندخلوهم لداخل باش هكذاك نعلقو الخمارات تاوعنا في الكوزينة. كي تسحقوا خمارة ولا زوج جبدوهم هكذا، ديروا لهم بلاصة spéciale ليهم، spéciale تاع طراشن وهادو، فهمتوني؟ voilà، واش نديرو؟ نروح ندير les épingles، من بعد نروح نخيط 8 مليمتر هكذا خياطة صغيرة، نعاود نرجع لكم. هاي كيفاش جات الخمارة تاعنا، الله يبارك. شوفوا شوفوا شحال شابة. هذا الموديل انا اللي درتو هكذا، وعطوني رايكم ان شاء الله عجبكم. دركا نروحو حاجة واحدة اخرى، زدت درت لكم حاجة شابه، طرشونه انيقه. طرشونه شابه. دوك تبعوني، حاجة بسيطة، ديروا طرشونه ولا اروع. وبعد نقول لكم شحال نبيعهم. طرشونه هذه واش نحتاج؟ نحتاجو العرض. العرض هاوليك، العرض درت 42، الطول 42 ولا العرض درت 26. القطعة الثانية درت العرض نفسه 42 ولا واسمو درت 24، وبعد نقصت لهم. يعني بعد شوفي هي 24 زائد 26 normalement يساوي 50 سنتيمتر هكذا. تحبي تنقصي لها نقصي لها، انا نقصت لها، انا درتها قولي 42 على 42 هكا، جات كبيرة بزاف. واش نديرو؟ نجيبو القطعة الحمراء تاعنا تاع دراوات، نروح 1 سنتيمتر نديرو les épingles، من بعد نروحو نخيطوها 0.50، عفوا نخيطوها هكذا حتى الفوق. دوك تشوفوا كي نديرو les épingles، ولازم تستعينوا ب les épingles هكذا باش ما تعوجلكمش الطرشونه تاعنا. الطرشونه هذه صدقوني شابه. voilà نروحو نخيطو هكذاك نص نقطة، يعني 0.50. نعاود نرجع ليكم بعد ما خيطناها 0.50. نروحو نقلبو القماش تاعنا جهة الفوقانية، نطويه 1 سنتيمتر ونجيبوها سوا سوا مع الخياطة اللي خيطناها. دوكا نروحو نجيبو دونتيل تاعنا صغير، دونتيل فيه 1.5، يجي صغير احسن هكا. دونتيل يعني هذا كبير، انا نقصتلو en deux هكذا. واش ديري؟ تحطي هذاك juste فوق الخياطة في الوسط باش يجي غير صغير. نديرو épingle، نشدو الدونتيل تاعنا باش ما يزغدش، باش ما يجيش معوج. voilà نروحو دوكا نجيبو voilà نطويو 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر على الخياطة هكذا. شوف نطوي 1 سنتيمتر هكذا في النص تاع الدونتيل، في النص، شوف قريب النص. voilà شوفوا مليح كيفاش درت، هاوليك déjà هكذا راهي تبان شابه ما شاء الله. انا نحب خدمة شابه، انا كي تكون خدمة تاعي شابه دايما نشكر روحي، الله غالب. خدمة شابه على بالكم الزبونه تفرح وانتي تفرحي هكذا. خدمي خدمة متقونه يكون عندك les clientes، كي يكون عندك زوج زبونات 3 وفيات خير ما يهربوا كاع، فهمتوني؟ دركا ديروا les épingles، نروحوا الماشينه ونخيط ونرجع لكم. راني ندير لكم هاد الطريقة باش ما يجيش فيديو طويل. voilà نروحو نخيطو 8 مليمتر في le bout، والفو هنايا الجهة تاع الطراف نطويو 0.50 0.50 1 سنتيمتر ونخيطو صاير داير. طرشونه تاعنا هذه هي الطرشونه تاعنا. شوفوا شحال جات شابه ما شاء الله. شوفوا واش رايكم، شوفوا جات مستطيله ماشي مربعه، جات شابه. درت 42 على 38، هذا هو القياس تاع الطرشونه. خاطر من قبل درتها 50 على 50، بعد قلت لا لا، قلت راني نجرب معاكم على بالكم، ما لحيت حتى لقطة يعني. قلت لكم 50 على 50 جات كبيرة، قلت نصغرها تولي. شوفوا كي ديروا مشروع تبيعوا الخماره بالطرشونه، OK الخماره تستقام لكم à peu près 20000، الطرشونه 15000. شوفوا كلش ب 35000 تبيعوها هكا، 40000 35000 تجيب لكم السومه هكذا. وكي تكون simple تبيعوها 28000 30000. دوك نوري لكم واحدة اخرى كاينين simple معاها درتها، يعني درتها غير بقماش تاع طراشن، ما درتش الدونتيل كاع. دوك نوريها لكم. Voilà، هذا مشروع ناجح. ما تنساوش الاشتراك. شوفوا البنات، ما راكوش تشتركوا في القناة وال j'aime راهو ناقص. من فضلكم بارطاجيو القناة، وقناتي ان شاء الله يا ربي بفضلكم ان شاء الله يا ربي نزيد ونزيد هكذا. وحاجه اللي طلبتوها راني هنا بالعقل برك، راني خطوة بخطوة معاكم يا اخي، ندير لكم واش تحبوا هكذا. نحبوا بك، نحبك تفعيلكم، الدعم تاعكم يحفزني نجيب لكم كتر. هذه نبيعها 28 mille، هذه à carreaux. Voilà، دمتم في رعاية الله، مع السلامة. ان شاء الله يعجبكم هذا الموديل ومازال جديد ان شاء الله عن قريب. مع السلامة.